شنو هي الحلول الممكنه للمشكل ديال الشخير؟ اول حاجه كيخصنا نحاولوا نقصوا من الوزن ديالنا، وكذلك نتجنبوا المهدئات قبل النوم ونتجنبوا نعسوا على ظهرنا. ثاني حاجه هي الحلول الطبيه بحال الاجهزه التقويميه وشرائط الانف وحتى بخاخات الانف في حالات الانسداد، ونادرا كنقدروا نوصلوا لجراحه البلعوم او لجراحه الانف لتقويم الانحراف. واخيرا كاين جهاز لا سي باب اللي كنديروه للحالات اللي مرتبطه بانقطاع النفس اثناء النوم.